أنا كل ما أكون جوعانة بأي وقت، آخر الليل، الصبح، وما إلي خلق أعمل شي، بعمل هاي الطريقة باللحمة. أول شي بجيب لحمة مفرومة، مفرومة مدهنة كرمال بدهنة تتقلوها، بحطها على النار وبخليها تتحمص شوي، وبعدين بحط فوقها ملح وفلفل وكاري وكركم وشوية بهار زنجبيل. جربوا الطريقة هاي كتير كتير طيبة. شوية بهار زنجبيل وشوية كزبرة وشوية بهار الثوم ودبس رمان، وذوقوا شو حيطلع بعد هاي النكهات كلياتها مع بعضها، بتشهي. يعني أطيب شي، أطيب شي وقت نكون جوعانين وما عارفين شو بدنا ناكل عن جد. جربوها وعطوني رأيكم بالكومنتات، وإذا في شغلات انتو بتعملوها سريعة وطيبة وقت تجوعوا غير الشغلات اللي متعودين عليها، اكتبولي إياها بال comment.